ومن الكومبورتمون نتاع الملاعبيه ومن اللي شفته في الماتش امس ومن لونجاجمون ظاهر انه الفريق ماتش الترجي حاطه بالنسبه له ان اوبجيكتيف ما فيهوش كلام، يحب يربح الترجي الرياضي التونسي. وتشوف حتى من بعد حتى في لي كومبورتمون ان معناتها نتاع المدرب قبل ما يهزوا الوقت يحب على الوقت برشا، من بعد كي مركز هداف ولا يحب فيس على الحكم يزفر. واضح معناه انه الماتش هذا كان بالنسبه لبيراميدز ماتش مهم وزاد ماتش راهو دو سيرفي زاد بالنسبه لهم في الباركور في الترشح من بعد الشامبيونز ليج. اما مين كي نشوفوا احنا المقابله ما نشوفوش انه مدرب بيراميدز هو حضر معناها المقابله، بالعكس مدرب الترجي هو اللي سهل البيراميدز باش اني تربح. المقابله راهي على حتى اللي زفر الاربيتر. باهي اسيست اخر هذا خليني نسال وانتم كفنيين عندكم تقييم بكل تاكيد. اليوم فما راي يقول لك وانه مثلا ريجي كامب استعمل اسلحته الهجوميه الكل وحب ياخذ بايو من الاول. فما راي اخر يقول لك وقت اللي تهبط بفكره مهاجم وهمي، انت اللي عندك لافينيسيوس لرودريجو معناها باش تلعب كما الريال مهاجم وهمي قبل ما يجي مبابي، وتستعمل ملاعبيتك الكل ما قعد لك شيء على البنك باش تجاري الماتش نتاعك وباش تعمل لي شانجمون في الوقت اللازم. خسرت البليلي على اليسار، خسرت بقيه الملاعبيه في بلايصهم ولعبت ما غير اتاكون وبديت المقابله ما غير مهاجم صريح وكملت بزوز مهاجمين. الشيء اللي ما تفهمش التغييرات والاختيارات من الاول. خليك انت وعمار انا بالنسبه لي برا التعاسه نتاع ما قبل 70 اوكي جابت لك هدف رابح واحد بلاش سي بون ان اوبجيكتيف تاع ما التعاسه اللي من بعد 70. انت اول حاجه ساعه كي تشوف المنافس نتاعك وترجع للماتشات اللي قبل الكل تفرج على بيراميدز. وين نتبع برشا بيراميدز فما دو جوور اللي اي واحد يلعب بيراميدز يقرا لهم حساب اللي هما مصطفى فتحي وابراهيم عادل اللي ماركا البونتو الثاني واللي عطاه الاسيست. مصطفى فتحي كي دخل نورمالمون انت كي تشوف خاطر لونترونور اوكي عنده لي شونجمون نتاعو اللي يعملهم، اما زاد يراقب لي شونجمون نتاع المدرب الخصم. انا كي نشوف مصطفى فتحي دخل مي بور موا راه تولي اون كيستيون دو ماركاج انديفيديوال. فماش مصطفى فتحي على اليمين يعمل اللي يحب ويرجع على الساق ويسنتر الاولى والثانيه ما فماش. خاصة وانت خرجت له بلالي اللي باش يخليه الفوق وحطيته راس مع بن حميده اللي عامل ماتش كامل ويفور كبير وبالانتقادات الكل على بن حميده على مستوى الدفاع. معناها سيبت له الكلوار. تفضل عم تحب معناتها نورمالمون ما ينجم ما تخليلوش ليبر في الكلوار. انت معناتها يلي انتردي انه باش يسنتر. حاجه اخرى ابراهيم عادل اللي هو الثاني احسن لاعب، هو احسن لاعب السنه، احسن لاعب لحد الان في الموسم في بيراميدز، احسن لاعب. ما ينجمش ابراهيم عادل يلقى روحه وحده ليبر في 16 متر سيكوند. نحكي على حوايج انديفيديوال، اما هذوما الكل يجوا في دي كونسيني معناتها توصيات عامه من المدرب. هذوما دو جور اسورفي فماش لاعب وفي وقت معناتها اللي هو 90 نحكيو على 90. نجي هنا في الجيستيون نتاع ما بعد 70. احنا كي شفنا لي شونجمون كلهم ما تفهمش المدرب معناها الحقيقه شنو مخه. قال له اوكي باهي تنجم تقول لي بلالي ما عادش ينجم اوكي وخرجته وبديت بيها انا تاكون دو بوين ما يخرج باهي حتى ما يخرج سامحني حتى خرج ما يخرج واقف يقعد واقف. انا حتى خرج انا رابح. علاش تعرف علاش نقول لك ما يخرج؟ بيان سور نحكيو على مدرب عنده ستاتيو نتاعو مش احنا باش نعلموه الكره. اما انت عندك تجربه تعلمت منها وتعرف شكون ما يتعلمش من التجربه. انت جربت في الدربي خرجت اللي صار عاودوا غد بالضبط. اللي كان واقف الكل هبط عليك. معناها وقت اللي انت اللي دور تكنيك نيميرو 1 نتاعك تخرجوا معناها حتى اللي كان التالي واقف له راه باش يطلع عليك. بلا مين شكون احسن زوز ملاعبيه في الترجي؟ يوسف بلالي ويانساس. انت كي خرجت يوسف البلالي ويانساس بشكون باش تلعب؟ لا ما عادش عندك ليدر تكنيك حتى باش تقول لي باش نشد الكره ما عادش عندك شكون يشد لك قدام. دخلت بوشنيبه السونتراج فما اني نعرف هكا تعلمت الكره السونتراج ماركاج وقت السونتراج الماركاج. بوشنيبه انت دخلت معناها باش تعاون وما زلت معناها ما زلت كي داخل معناها ما زلت ماكش تاعب فيزيكمون. وقت السونتراج الماركاج لو كان جا وقت السونتراج يخذيه ماركاج مستحيل ياخذ فوت ينحي كرة بالراس. انك تدخل تتمشى في الوقت هذاك. وقتاش الخطر هو يا اخي الخطر هو وقت اللي الكرة تبدا في الدوزويت وقت اللي الملاعب يسنتر وغاديك يبدا الماركاج وغاديك فما المهاجم باش يجي يضرب. شنو اللي صار هو في السونتراج هو ما خذاش الملاعبي سي نورمال. الملاعبي باش يلقى روحه معناها في امور مرتاح وكل شيء باش ينجم يماركي لك. ما قبل مباريات بيراميدز الكل في موزايك كما حكينا لهنا حكينا على نقطه قوه بيراميدز في الباساج على كوتي. انت تعرف انه بيراميدز قوي على كوتي ويكمل يزيد في الشونجمون تشوف فيه بعينيك دخل لك مصطفى فتحي. علاش مدخله مصطفى فتحي؟ هو مدخله باش يعمل ديفيرونس على الكوتي. تسكر انت تعمل معناتها تو دونسيفي الكوتي نتاعك بريزا دو ما نجمش يتعدى ما نجمش سنتر. هذه الاولى. ثاني حاجه الجيستيون ولي شونجمون حيدر عرفت الحلال لا جيفه.
لا فهمته حب يكمل يلعب القدام وياخذ الكره ويمشي يخلي بيراميدز باش تطلع ما تطلعلوش يمشي للفوق. لا معناتها رجع وسكر ولا ريدوي لي زيسباس ما عمل حتى شيء. الترجي باش يربح من 70 ل 90 ما عمل حتى شيء باش يكمل رابح. وقت اللي انت راه رد بالك في وقت من الاوقات لازم تحط ساقيك على القاعه 1-0 يعديك سي بون يخليك تكمل 2 جورني وانت مقيم. انت لعبت اني حسب رايي شفت مقابله لل70 الترجي ما بعد 70 صحيح ما بعد 70 الترجي ما انت اعطيت الاسلحه نتاعك في 70 انت مديت الاسلحه نتاعك تخرج البليلي معناها على كانه اني المقابله وفات غاديك اني نعرف تخرج البليلي تخرجوا في دقيقه 90 هذه ما يخرج 92 ما يخرج باش على قليله انه اوكي هو تاع تخرجوا في الوقت هذاك تضيع الوقت ولكن اني نجي نخرج ملاعبيه والقوه نتاعي في الترجي اني نجي نخرج ملاعبيه في 70 ما تنجمش تربح مقابله ماكش تلعب ضد فريق معناها متواضع. حاجه اخرى تلعب ضد فريق بيراميدز. هذا فيما يخص التغييرات الاختيار من الاول معناها اختارت انك تلعب يوسف بليلي اتاكون دو بوينت. ما نعرفش هو بيان سور بناء على انترينمون سي سور معناها مش هكاكا وديما راه نقولوا هو اقرب وهو يعرف لكن الله غالب نحن عندنا زاد صلاحيه باش نقيموا بعد الماتش. انت معناها ما خليت حتى ورقه على البنك باش تستعملها. واحد ضعفت الملاعبيه نتاعك في بلايصهم الصحاح. اثنين اما ثلاثه اللي نحبوا نفهموها علاش كذا قعد في تونس واحد. واذا كان انت الجبري تعتقد انه مازال مش وقت وكذا وما تصورش كان القرار هذا مرتجل انه تجيبه من ترجي الجيس البارح يلعب في الكوره ما كانش يلعب في رياضه اخرى صح. تحطه في بلاصته وخلي يلعب لا ونزيد نعطي الشانس اللي ينسى الكيباسوي اكزاكتومون. هذا اللي ما يتفهمش معناها كيباسوي خارج من الموضوع عنده ياسر معناها ما يوش مستحق حتى راي معناها وحتى تقييم جديد. انت عندك دوز اتاكون واحد خليته في تونس واحد خليته على البنك وهبطت اقل واحد ينجم يعاونك اللي هو كيباسوي. معناها هي طريقه تفكير بكل تاكيد وتحكم عليها النتيجه. شنو المغزى منها؟ لأن العزوني علاش ما يلعبش؟ لا باش نحكيو على الحوايج الاخرى. الساعه بالنسبه لي انا سي فريمون انكسبليكابل انه لاري العزوني بعد اللي وراه في 3 ماتشات الاخرانيين ما يكونش موجود في الفورماسيون نتاع الترجي. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحقيقه نكبشوا في اولو لا واي سورتو هو اولو المدرب قلت لي فرد شركه وفرد جون. نقول لك حاجه تحب نحكيو من الاخر يعني ما الفت ما وضعتش روجيه اولو المدرب فرد جون واحنا نعرف والناس اللي تسمع فيها واللي كورجي اللي تسمع فيه تعرف عباره اني وياك حيدر لا جون تاعنا امين كمون بالضبط يجي اخويا كان مصلحه وكذا. شنو هي العزوني بعد اللي وراه تحب نحكي ويضر بالترجي مش تضر عندي كمدرب اني اللاعب مش مشكله نتاع وبرا فرد اجون ولا برا فرد شركه ولا برا اللي هو اولو اثبت قديش من مقابله وقلنا اني من عمناه وقلتها انه اولو يضر في الترجي الرياضي في وسط الميدان. يضر كان انت بيراميدز تلعب لها هكا يمال الاهلي المصري يمال من بعد يو سان داونز من بعد كي باش يكسح الضرب كيفاش تلعب معناها اولو بصراحه خارج لاري العزولي هو افضل من اولو باش يكون في لو سورتو عمار راك شفتوا 3 ماتشات تونس كامله شافت 12 مليون كاملين شافوا لابور نتاع لاري العزوني او نيفو ديفونسيف. مش صحيح ما تلقاوش نيفو ديفونسيف اللي بريزون في خروج الكره موجود. هو بيدو يطلع بالكره كان ما طلعهاش بالباس يطلع حتى معناتها هو بالوبي ونجم يخرجها الكره يعطي للترجي الحقيقه عمق يخلي الترجي يقدم يخلي الترجي البروغريس. شنو هذا معناها باش يكون لاري العزوني اسو بوان فهمتش انا فما فيتو على لاري العزوني ولا فهم كالكو بار ولا فماش فيتو على ولا فهمتش كاس سباس معناتها ملاعبي يكون كيف ما هكا والناس الكل تعرف وتقال. انا سمعت كيما الناس الكل انه كان بريسونتي انه يبدا الدربي ومن بعد ما يبداش الدربي ومن بعد يدخل ماتش قفصه يعمل اون بريستاسيون كيما شفناها الكل. بعد ماتش سي اس اس في صفاقس يكون وجه الترجي نوع يدخل لاري العزوني يولي نوع يا سو بوان معناتها شنو لازم يعمل لاري العزوني؟ لازم كابتن ماجدي سانترا يخلط عليه ماركيه باش يولي يلعب في الترجي تيتولير. فما حوايج تصير فما دي جوار خذوا دي كادو كبار في الترجي التونسي. زكريا العايب خذا اكثر من هديه في الترجي التونسي. بوقره بعد ما كان معناتها ايجيكتي ورجع جاتو الهدايا كيفاسوي ما نجمش يكون مهاجم شو اسمه عبد اللي خذا ناقص برشا خدمه ما نجمش يكون بعيد برشا بعيد برشا لازم يخرج يلعب يمشي يلعب لازم يلعب كومبيتيسيون. لاري العزوني اقل واحد خذا فرص مالغري سا اقل واحد خذا فرص اما كل مره كان يبرهن انه عنده مكان في ال11 عنده في بلاصه في ال11. فما حاجه انه تلفت انتباهي في الترجي التونسي. الترجي من بدايه الموسم لتو قابل ما يقارب 12 هدف منذ بدايه الموسم لتو 12 هدف ولا ما يقارب 12 هدف توت كومبيتيسيون كونفوندو برشا
الموسم الفارط الترجي الرياضي التونسي في البطوله كامله في العام كامل في البطوله ما بين الفاز الاولى والثانيه، الفاز الاولى قبل فيها 5 والفاز الثانيه قبل فيها 7، عام كامل 12. الترجي سنه شهر سيزون 12 بونتو معناتها في لي كومبيتيسيون الكل. الترجي عنده مشاكل كبيره في الاورجانيزاسيون ديفونسيف نتاعو، وحاجه اخرى زاده عنده مشكله كبيره في شدان الكره. الترجي التونسي الترجي ما عادش يشد في الكره كيما قبل. الترجي وقتها يبدا عنده ناس في الوسط تشد الكره وتهزها يمين ويسار وواحد الكل كي تحرم المنافس بالكره يقول عليك الضرب التالي راه. اما اشاك فوا اذا انت ما عندكش ناس توصلك، وكان تعمل كان على يوسف ولا ينساس كي بداو فورم باش يعملوا لك ليكسبلو انديفيدويل، اما انت حاجتك بملاعبيه كيما العزوني في الوسط اللي تجوا معناتها ما فهمتش لوتيل على اغريابل، الجري والليفور نتاع تقا تزيدوا التكنيك نتاع العزوني مع الجينيروزيتي نتاع كوناتي تنجم تعمل وسط باهي ولا اوكبيلو مع لي زانديفيدواليتي نتاع ساس وبليلي. اما شاك فوا اذا كان باش تعمل على الانديفيدواليتي نتاع بليلي وساس ما تنجمش تعمل وسط كي ديفلوب لو جو ولا كي يشد الكره. اليوم 12 هدف 12 هدف سامحني عمار 60% اغلاط فرديه 60%. ما فماش واحد ما غلطش، الكل مغلطوا 60% من اللي لاتيرو وليزاكسيو معناتها جميع انواع الاهداف قبلهم الترجي التونسي. الحاجه هذه اروفوار. انا حاجه اخرى زاد نقول لك وقلتها لهنا معك انت بالذات، اني نقولها لك ونعاود نقولها بالعكس، هذاك الترجي التونسي ما ينجمش يمشي لبعيد برشا في الكومبيتيسيون افريكان. وبالوسط باولو ما ينجمش يمشي ما ينجمش يقدم خطوه ولا بيناتنا. وبالفلسفه زايده معناها انت تسيف وتخرج وصلي نبداو وصلي اللعبه تبدا واضحه، اللعبه تبدا رابح. أنا كي نبدا رابح وعندي جمعيه رابحه ما نبدلش نقعد نستهلك فيهم لنهزهم لل90. انت رابح واحد بلاش. فاش قام التغييرات؟ علاش التغييرات؟ اولو التجربه اثبتت انه وين دخل لاري العزوني ولا اقبلوا افضل من رجي اولو، افضل منه في برشا مقابلات افضل منه. يا اخي علاش هي اللي يقول لك الملاعب لازم ياخذ الفرصه نتاعو؟ هيك ياخذ الفرصه افضل من اولو. علاش هالاصرار هذا الكل على اولو؟ علاه؟ وعلاش سامحني المدرب صراحه لازم يراجع. مش هكا الترجي باش ينجم ينافس على رابطه الابطال، مش هكا. ما واش بالافكتيف هذا، ما واش اني البلالي نحيه على اليمين ولاعبه مهاجم، ما هيش اني عندي مقابله في ال70 تقف، ما هيش بروجي اولو اللي يقتل في اللعبه في وسط الميدان باش نهز رابطه الابطال. ما واش هكا، مش هكا. اذا الترجي يحب يقدم مستحيل ينجم اللي قاعد صاير توا نجمش تقدم. قبل سامحني الترجي راهو في البطوله تو في البطوله الوطنيه بركه قبل 9 في البطوله برك قبل 9 وانت عاملين العام كامل في البطوله قبل 12 9. يا روفوار خويا الاورغانيزاسيون ديفونسيف نتاعك هاروفوار. وانا نقول لك راهو في وسط الاورغانيزاسيون ديفونسيف الناس كلها يمشي في بالهم عمار وحيدر يقول لك اورغانيزاسيون ديفونسيف معناتها امورك على الدفاعيه. لا انت زاد ما عادش نعاودها لك ونعاود نقولها لك، ما عادش تشد في الكوره ايجابيا كيما قبل. ما عادش تشد في الكوره وتمشي وتقعد تنستال في الشطر تيران نتاع ليكيب ادفيرس وتشدها وتهزها يمين خاطر ما عندكش لي موان في الميد تيران. عندك ملاعبيه كما كان يحكي لك ينجم يعمل الشيء هذا، اما انت مستغني عليه وما تحبش. انت ما تحبش بالضبط. ومع هذا لازم انت دبيت في الترجي او نبداو واضحين. اذا كان انك تحب تمشي كاس العالم وتنافس وتلعب على ربيع الابطال ما تنجمش. الملاعبيه هذوما فيهم شكون يستحق، ولكن فيهم برشا ما يستحقوش وبرشا لازم تراجع معناها روح اذا كان تحب تنافس. اما اذا كان انك تحب معناها انك يعني مشاركه لا. اولا الجمهور لاعبين بيراميدز الجمهور ترجم يخليك تلعب المشاركه. فما اللوجيك نتاع الكره. انت بتنافس تحب ولا تكره داخل انت والاهلي وسان داونز والوداد وكل الجامعات هذوك متنافس. انت داخل تنافس ما تنجمش تلعب. فما ملاعبي ما تنجمش تكون في الترجي. فما ناس لازم تفيق شويه. عمل لك على تكرم باهي قال لك شوفوا البنك نتاع الترجي ما تنجم زاد يضرب لك هذا تكون دخل كيباسوي خويا العزيز. اني احتراماتي ليك كيباسوي ما شنو هي الحاجه يا اخي؟ الكره هي بلوكاج. شنو نعمل يعني بلوكاج معناها مصارعه هي موضوع مسكر عنده برشا كيباسوي. الكره خويا العزيز فيها اوكي فيها البلوكاج وفيها لابيل وفيها الكونترابيل وفيها الجري وفيها كيفاش تمركي. ما تنجمش تكون مهاجم ما تمركيش. قال شنو هاني نخدم ما تنجمش. المهاجم لازم مطالب بالاهداف. انا شفت الماتش نتاع الهلال السوداني ولمسيه المولديه الجزائر 1-1 كانت لمسيه رابحه نتاع فريق الكابتن خالد بن يحيى ومن بعد عدلت الهلال السوداني. شكون عدل الهلال السوداني؟ عدل ملاعبي عمره 20 سنه من البورندي ماركا بونتو احسن هدف في الجوله في الشامبيونز ليج. يا اخي احنا جيل موشيغا يا اخي احنا ذوما ما نشوفوهمش ولا موغيشا ولا جيل موغيشا
اخي احنا ما نشوفهمش الملاعبيه ذوما 20 سنه و19 سنه يدير الراجل هز الكره من اليسار تك المورديال كله دخل على اليمين وقال فراب جاب يا رحمن في البلان اون بلان لوكار الناس الكل تنجم اللي يسمع فيه يحط البوت يتبعوا يمشيوا واحنا نحبوا نجيبوا من البرازيل نحبوا هولندي المقشر احنا عطينا وقت نجيبوا من البرازيل ونجيبوا من درو كلهم يفشلوا. جيرو موغيشا اسمه تلمون صعيب جون جيرو موغيشا من مواليد 18 سبتمبر 2004 20 سنه. به هذا هو. خلينا فقط نكملوا مع الترجي رغم هذا الكل مازال في المرتبه الاولى شانس كبيره باش مش شانس كبيره الترجي ما ينجم يلعب كان القدام مش الاوبجيكتيف نتاعو انه يعمل ماتشات في البول بيان سور باش يلعب بوديوم فقط. راو الترجي في المواسم الاخرى نجم يعمل اللي ما نجموش يعملوه كبارات القاره. اليوم الترجي نادي مرجعي في القاره معناها كسوا الكاف ولا الاتحاد الدولي لكره القدم باش ينظم مسابقه اقليميه ولا قاريه راو عنده 3-4 انديه منهم الترجي يحطهم الاول ومن بعد يجيب الاخرين. معناها الترجي وصل نيفو كبير. نحبوا نشوفوا الترجي في موديل الاهلي. لازم خدمه لازم سيلول نتاع ريكروتمون لازم ناس تعرف تخدم. ما نجمش معناها واحد ينجم يعمل كل شيء. راهو كل واحد عنده معناها المفروض صلاحيات وعنده معناها قدرة انه يدير هذا وفما حد اخر يدير الحاجة الاخرى. ما ينجمش كل واحد يعمل كل شيء في الترجي التونسي. ورغم هذا باش تفهموا انه بوبليك الترجي عينه كبيرة ياسر. فريقه في المرتبة الاولى قريب ياسر من الكاليفيكاسيون مع ذلك متغشش على هزيمة في اخر الدقائق. وتشوفوا تصريحات من لاعبية بيراميد تفهموا بالنسبة لهم شكون ربحوا في هذه المقابلة.